يا أخي، إذا أصابتنا نزلة البرد والسعال والحمى، فإننا غالبا ما نعتمد على العلاجات التقليدية أو الجرعات الثقيلة من الأدوية والمضادات الحيوية، معتقدين أنها لا تسبب أي ضرر، ولكن العديد من هذه الأدوية الكيميائية لها آثار جانبية كبيرة. ولحماية نفسك بشكل طبيعي يمكنك بسهولة استخدام وصفات منزلية بسيطة. على سبيل المثال، استخدام البذور المناسبة مع الزنجبيل، سواء عن طريق تحضيرها كشاي أعشاب مهدئ أو استنشاقها أو تناولها مع الطعام، يعتبر طريقة فعالة للبقاء بأمان من نزلات البرد والسعال والحمى دون الاعتماد المفرط على الأدوية المصطنعة. شارك هذه النصيحة الصحية القيمة مع أصدقائك وأحبابك وأقاربك لكي يتجنب الجميع الآثار الجانبية الضارة للأدوية الكيميائية.